والسلام عليكم ورحمة الله. هذاك الشارع اللي قلت لكم راه كيديروا حيدوا يحرروا الملك العمومي. ما كيدارش الدنيا، كلشي تحيد، كلشي داك الزيادات اللي كانوا زايدين الناس ما حيدوهم. دابا راه ريبوا كلشي. المهم راه تيوسعوا الطريق وتحرير الملك العمومي راه مستمر. الشوارع كلهم شوارع غادي يدوزوا معاهم. هاد الشارع كله دابا ما قديتش نطلع نوريكم les poclains راهما الفوق كيصاوبوه. كاع اللي زايد شي حاجة قدامو دار كيما كان النوع ديالها، جرده ولا كراج ولا اي حاجة، كيحيدوها. المهم راه ولات الدنيا مخفه دابا، مخفه تقريبا، تحيد كلشي، حيدوه. ولات الدنيا موسعه ومازال غادي يكونوا الاصلاحات. انت من اليسار ومن اليمين. اغلبية ديال هذا الشارع كله ديال الشارع القديم هذا، ديال الطريق اللي كانت كدي الاولى للطريق الرباط الساحلية، كدوز هذه غادي تخرج ل 17 وكدوز على الطريق ديال البحر، طريق البحر حتى توصل ل 17. المهم هادشي راه كله حيدو، راه الغباريه والحفير كلشي غتعاود. هاد البنية التحتية كلها غادي تتعاود، برنوصه كله بدلوه، تبدل كلشي تبدل. الله يبارك، الله يكمل عليهم ما باقي على خير. وهذا الشيء راه ولا مزيان، لا غادي توسع الطريق وغادي يقدروا يصاوبوا الشانطي، غادي يوسع يزفتوا الدنيا كاملة. المهم الله يكمل ما باقي. المهم هذا الشيء من الصالح العام، نطلعوا من هنا باش ما نتزيروش مع la circulation، كاينه كثيرة هنايا ومع الخروج ديال الخدامة دابا. حتى لواحد الوقيته عاوتاني نعاود ندير لكم شي شريط اخر هنايا تيكمل هذا الشيء. ودابا تشوفوا الرؤية كي غادا تولي، هادشي كي كان وكي غادي يولي. وحتى هادو دابا اللي زايدين، هادشي اللي زايدين غادي يحيدوه، كاع اللي زايد شي حاجة غادي يحيدوها. هاد الوقيله هاد الجهة اللي من لهيه على اليسار راه كلشي هادوك القهاوي يمكن غادي يحيدوهم. المهم الى الملتقى ان شاء الله الرحمن الرحيم، نديرو شي فيديو اخر. الى اللقاء.